شعرك ناشف ومتقصف ورحت له la brillance، الحل راهو عندي يا مدام. 50,000 وانت فريتيها، تعودي تمشي وتلوحي في شعرك. الله الله، تبعي معايا. الحاجة الاولى، روحي شري لي دوزا تاع shampoing clarifiant، دير غير ب20,000، اغسلي به شعرك، نشفيه بالسربيطه برك، وجيبي لي sachet من هاد le botox من عند la marque زينيكس. هاد ال sachet يدير ب30,000 يا مدام. فرقي شعرك وبديت appliquer فيه كي شغل كي ديري في la teinte. بديت appliquer، وشنو كاينه عفسه وحده، بعدي 1 سنتيمتر على la racine. بديت appliquer فيه في شعرك كامل حتى وين تكملي كامل شعرك. كي تكمليه كامل، روحي جيبي لي السلاك هذاك الرقيق، يدير غير ب10,000. مشطي شعرك باش تنحي هذاك l'excédent تاع le botox، تمشطي فيه كامل باش تنحي الزيادة هذيك كامل. ومن بعد روحي خليه مده 20 دقيقه. في 20 دقيقة هذيك، روحي جيبي séchoir وبداي تنشفي فيه كيما راني ندير انا. بداي تدخلي في le produit هذاك في شعرك حتى شغل راكي ديري brushing normal. ما تخافوش، ما يطلقش هذيك الريحة اللي فايحه وكامل. بعد ما نشف، تروحي تشليه بالماء. نعم يا سيداتي، تروحي تشليه غير بالماء، ما تسحقي ni shampoing ni rien du tout. كي تكملي تشلال بالماء، جيبي lisseur يكون صحيح وقوي، بداي تنشفي فيه كيما ندير انا، كي شغل كي ديري في كيراتين. و le résultat يا مدام قدامك، شوفي، راح تدعي لي دعوه من قلبك. J'espère que la vidéo تعجبكم، وراح تشوفوا دوكا le avant après، تردوا لي بالخبر. الا عجبتكم الفيديو، ما تنساوش ديروا لي j'aime، commentaire و abonnez الصفحه. Bisous.